السلام عليكم الاخوان وثم الاخوات، احييكم جميعا كل واحد بالاسم ديالو. وكنحييو بزاف الاخت سورية والام ديالها، كنحييها من هذا المنبر هذا مول الحريشه. ويحييكم من بوليفيا سانتا كروز ديال سييرا. يعني كنشكركم على الدعم ديالكم وعلى الدعم اللي كتدعموا اي واحد. اشكركم جميعا. كنشكر العائلة ديالكم كاملة، سوريا، الوالدة ديالك، عائلتكم كاملين من الكبير حتى الصغير ومن الصغير حتى الكبير. الله يسهل اموركم والله يكمل لكم في داكشي اللي كتمناو. شكرا لكم. معكم مول الحريشه وحييكم. صباح الخير الاخوان ثم الاخوات. المهم فقنا بكري، غندير واحد التجربة اخرى. وهاد التجربة اللي بغيت ندير ماشي زعما كنقول لك اجي ديرها انت، انا راني هنايا. التجربة كنعطي الفكرة للناس اللي غارقين في امريكا اللاتينية، اللي ما خدامين ما ردامين، ما غارقين، ما عندهم خدمة ما عندهم ردمه، كيتسناو المرا تعطيهم ريال ولا جوج، المرا حاكماهم وهادي وما قادين يديروا والو. انا كنعطيك فكرة، فهمتي؟ عرفتك ما دير منا لاباس، واش نقول لك لاباس راه ما ديروش منا. يعني غتجيب الطرف ديال الخبز ديالك ديال النهار، يعني ما غاديش تسنى واحد اخر يعطيها لك. المهم الفكرة انا نوريها لكم، هما الفكار، ولكن راه ماشي دير منو لاباس، هذا باش دير معاك. نتمنى تكون الاجابة. الغدا والعشاء هذا راه غادي نبيع الدراري، غادي نبيعو، فهمتي؟ وانا هذا الحامض والماء، فهمتي؟ غنديرو في هذا، فهمتي؟ هذا الماء والحامض والسكر. غنمشي نبيع دابا نيت، غنشوفو التجربة الاخوان، تجربه. ما كنصح حتى شي واحد بهاد الطريقة هذه. كتجي من المغرب بهاد الطريقة هذه، غادي في المغرب خير لك. انا باش كتشوف هذا راه العذاب بعيني، هذا راه العذاب بعيني الاخوان. هنا هاز معايا العصير ديال الحامض، هاز معايا العصير ديال الحامض هنايا، وهاز عاوتاني ساندويتش الاخوان. هانتوما هذا راه العذاب بعيني. هذا هادشي راه غير زعما كتجربة، كندير التجربة نفس الوقت. يعني انسان بلا خدمة بلا ردمه، يعني صورا النهار ديالو ما يتسناش حد، فهمتي؟ وهادشي راه ماشي كندير لك هاد الفيديو باش تخدم نفس المشكل، لا. الا كنتي غتجي من المغرب ولا من تونس ولا من مصر باش دير هادشي، اقعد اخويا في بلاد احسن لك، فهمتي؟ قاعد لك اخويا في بلادك احسن لك. الا كنتي غتجي من الدول من قرطاخنا حتى لهاد البلدان هادو باش تبيع بحال هكايا، غا جلس اخويا في بلادك خير لك اخويا الزين. ايوا هذا ما كان. تحياتي. راوي هذا زعما بعدا عن نديرو حنا ندوقو حنايا بعدا. غندوقو داكشي اللي صار عرق عليها. انت ضربتها تماره بقى تدور في الشارع باش تبقى تبيع لهم الماء ديال الحامض وسميتو، راه كارثة الدراري. راه الصف ديال الكاميونات، يعني سميتو l'essence، ما كاينش l'essence والمازوط الاخوان، فهمتي؟ شي رد الراس لهاد الجهة، شي الدراد عندهم مشاكل في بوليفيا الاخوان، مشاكل. المهم انا بالبشكلات ديالي، البشكلات ديال الدراري عندهم هذا فيه الكاشير الدراري، درت فيه الكاشير وكيسو، فهمتي؟ الكاشير والكيسو درت به بريسيتو، فهمتي؟ وانا درت فيه سميتو يعني المول الحامض، شريت الحامض عصرته، داك الحامض اللي كيتعصر وزدت له السكر وصافي راكم معايا. وانا غادي كنبيع دابا، المهم بعت الاخوان، بعت بكل صراحة الاخوان بعت، ولكن ما نكذبش عليكم حتى الشباب اللي كيجيو يجلسوا عند العيالات ما كيخدموا، ما عندهم لا ريال لا جوج. نهار اللي كتكبتها معاه كترميه على برا، كترميه على برا، ما عنده ريال في جيبو. هذه الرسالة اليوم وصافي. والله هذا راه العذاب، العذاب بعينيه، حتى العذاب بعينيه بالله. تيبان لك هادشي انت زعما دابا شي حاجة مزيانه وتيبان لك والله لا عذاب بعينيه بالله. المهم والله دير شي تاويل الخير، تا والله لا العذاب بالله. خرجت من الصباح بالبيكالا، وحنا بالبيكالا الاخوان انتم ايوا السربيطه والكيسانه هما تمايا. السربيطه والكيسان كنمشي لاي بلاصة كنوقف فيها، ولا كنمشي للبلاصه اللي دايرين فيها الناس عامرة بالناس، وتبقى كنبيع الليموناده مثلا. هذا العصير هذا كنبيع الكاس ب 3 بوليفيانو، بحال قلتي واحد 4 دراهم 5 دراهم مغربية. وتنبيع سميتو هاد المورطادي اللي كنبيع هو الكيسو ديالها كنبيعو ب 4 بوليفيانو 5، يعني بحال قلتي واحد 7 دراهم، 7 دراهم ونص، 8 دراهم. ولكن كما قلت لكم هادي راه كنديرها غير كنقسم الحياة اليومية اللي كنعيش، الحياة اليومية ديالي كنقسمها معاكم وكنقسمها مع الناس اللي كتحبني. ونفس ها انت راه كنوضو كنضربو تماره، واخا انسان راه كيجيب النار ديالو وصافي. الاخوان راه تحت واحد الشجرة هنايا، تحت واحد الشجرة عرفتي الحرارة، ولكن عرفتي شكون اللي معايا؟ بيتيتو، بيتيتو هنايا، هنايا لهاد الجهة، لهاد الجهة. شوف واحد، لا لا قاعد تما كاع ما طلع. يلاه سير، يلاه سير، مشى تيس. مشيت درت دوره الدراري، بعت الاخوان فهمتي بالبيكالا، مشيت بعت. دابا جيت حدا الدار، داكشي اللي بقى ليا، المهم داكشي اللي ديت معايا راه بعتو، داكشي اللي بقى عندي مثلا في الدار وداكشي ها هو عاوتاني جبتو معايا، عمرت عاوتاني هذا فهمتي، عمرتو وراني كنتسنى هنايا. الناس راه كدوز وكتشري الخوت، الناس كدوز. ايوا واخا تشوفوني هادشي اللي كتشوفو دابا معاكم يعني مول الحريشه، واخا هادشي اللي كتشوفو ماشي زعما عندنا خدامي اخرين، عندنا حوايج اخرين كنخدموهم فهمتي. انا ماشي راه زعما هادي هي الخدمة ديالي صافي، راه القضية صعاب، القضية حماط، عندي حوايج اخرين كنخدمهم à part الدراري فهمتي. هذا عاوتاني ما يكون ما يدار كندير بالتويشيات هذه يبيع شي حاجة، وهادشي راه ماشي كنبينو لك زعما باش تقول لي وانت مشيتي شوهتينا ولا فهمتي. دير انا ما كان ماشي تنوريك باش تقول لي راك شوهتينا مشيتي حتى لبوليفيا ولا باش دير باش تبقى تبيع القهوة ولا تبيع العصير ولا تبيع سميتو، كون قعدتي في البلاد خير لك. انا هادشي انا واحد كتعرف واحد كيصور فيديوهات كيقسم اي حاجة تيعيشها في الحياة ديالو تيقسمها، وانا كنقسمها يعني كنقسم الحياة اليومية ديالي مع الناس اللي كتحبني، الناس اللي كتبغيني، كنقسمها معاهم كنوريهم شنو كنعيش، الحياة كيفاش كنعيشها. هادشي ماشي زعما راه كتجيبها حلال، راه ماشي زعما كنجيبها حلال، هادشي كنصاوبو كنشري من جيبي، كنصاوب التويشيات وهادي كنمشي نبيع وكنصور، ولكن كتصور داكشي باش غادي تعيش، راه ماشي ما كتصور زعما باش تشياط ولا راه والو، راه كتصوري داكشي باش كتعيش. وبخصوص دابا كاينه الازمة، دابا الدعوة الدراري مأزمه بزاف، يعني ما ننصحش الشباب زعما يشوفوا شي يقولوا مشيت انا مشيت عند مول الحرشه باش نبيع حتى انا نبيع سميتو، نبيع الخبز والشوكولاطو ونبيع لهم الماء والشوكولاط في السطوبات ولا نبيع باش، راه ما ننصحكش بها اخويا بكل صراحة. انا كان اللي تنعيشو راه كنقسمو معاكم، هذا ما كان فهمتوني. ونتمنى الفيديو يعجبكم الاخوان، نتمنى الفيديو يعجبكم، ماذا بكم ديروا داك like وبارطاجيو، ولا بغيتو تشوفونا في style اخر بال ديروا like وبارطاجيو باش نزيدو لقدام، باش تشوفونا في style اخر فهمتي، نبدلو هادشي كامل، تشوفونا في السفرات وتشوفونا في سميتو فهمتيني، وكلشي قريب عند الله، كلشي قريب عند الله. هذا ما كان، ما خلينا ما درنا، ما خلينا فاش خدمنا، ما خلينا، الحمد لله تكون الصحة الحمد لله وشكرا. الله الا. الاخوان جبت الكاس وانا وهي تجيني الضحكه، جاتني الضحكه، عرفتي جاتني الضحكه، قلت ناكل رزقي هذا هو الاول. انا الرسول مشروع الدراري، جري ناكلو رزقنا بعدا. صبر صبر صبر، احنا ما ناكلوش زعما، ما عليناش الله زعما، ناكلو رزقنا مولا ربي. هذه كتشد البرود ديال الدراري، ودرت فيها حتى هذاك، درت فيها الثلج زين مبرده، ولا مبرده بالله. ندوقوا الخيرات. ربحتي في المشروع والله حرجه بكري، هرستي المشروع. بسم الله. انا كاش على ديالها بعدا صوبطه ما ناكلهاش. خرجت على المشروع الدراري. الربح كلينا صافي، هذوك جوج ريالات لا دير الربح راه كلينا، كلينا بهذا وهذا صافي سالينا. يلا تحياتي. السلام عليكم الاخوان ثم الاخوات، نقدر نقول لكم صباح النور. ما عليناش، راه خرجنا كنبيع الدراري هاد المرة، يعني تصطاد يعني كما العادة. غيرنا حاجة وحده، غيرنا تصطاد الدراري كندير فيها الكيسو، كيسو سميتو، كندير فيها كيسو الكاشير، كيسو الكاشير، ونديرها بديك باش كيطبعوا. واليوم البارح كنت شاري ديك الناريات. السلام عليكم الاخوان ثم الاخوات، صباح النور ثم صباح. السلام عليكم الاخوان ثم الاخوات، نقدر نقولوا صباح الخير. خرجت معاهم صباح بكري كنبيع، يعني بدلت جوج حوايج. ما هو الحوايج اللي بدلت؟ يعني البارح الاخوان كنت بالبيكالا، البارح كنت بالبيكالا، مشيت يعني كنبيع بالبيكالا. الحاجة الاولى هي بيكالا بدلتها بالكعطه، زعما برجليا بالكعطه. وبدلت عاوتاني اليوم. البارح كنت كنبيع العصير، اليوم كنبيع القهوة. كنت كنبيع لهم العصير، اليوم كنبيع القهوة، ولكن نفس التويشيات اللي كنبيع، يعني فيها سميتو، فيها الكاشير وفيها الكيسو، الكاشير والكيسو الدراري نفس التويشيه. الحاجة اللي بدلت هي القهوة، درت العصير البارح، هذا اليوم القهوة، وبدلت البيكالا بدلتها برجلي بالكعطه. المهم ما عليناش، نتمنى الفيديو يعجبكم الاخوان. ما عليكم نتوما غير دعمونا بداك ال like وال partage. ها نتوما اش دينا اخوان، هاك عطات الدراري، ها نتوما على رجليا راه كنبيعو هادي. المهم بقاو لي التويشيات هادو، الله يسهل الامور نبيعهم. بقاو يعني ما بقاليش بزاف، ولكن بقى لي شي حاجة. الصباح بكري 5 ديال الصباح وانا خرجت، يعني خرجت كنبيع. هذه هي الحياة، هذه هي الغربة، وكنحيي ديما الناس اللي كيسيبورتو هاد السيد هذا، وشكرا بزاف. المهم بقينا كنبيعو غاديين، بيع ما تبيع. دابا يعني شوية القضية حامضه بكل صراحة. دابا عليا خصني نتقهوى عليهم انا، القهوة اللي كيبيع دابا الربح خصني نشربو انا، فهمتي؟ لا عمر شي كاس الدراري ندوق على القهوة ديالها بعدا، منا غندوقها منا غادي نشرب الربح ديالي وصافي، داكشي اللي كاين، فهمتي؟ نردوها ال capital الدراري، فهمتيني؟ نردوها ال capital. غادي نشوف لكم الدراري. لما نعمرو الكاس، لما نعمرو الكاس باش ما نشربوش، يعني نشربو غير النص ديال الربح، نشربو غير النص ديال الربح الاخوان، غير النص، ما نشربش الربح كامل. والله الا هادي كتحل الدماغ الدراري. شاد القهوة اللي درت انا والله لا كتحل الدماغ، الدماغ. راه كتحل. ترى معلم مول الحريشه مقود، فهمتي، كيصاوب داكشي ما تخافش عليه. قهيواش من قهيوه غنشربوا الربح ديالنا وديك الساعة مولاها ربي.